أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه ولا مثيل له، خلق العالم فلا يشبه العالم ولا يحل فيه ولا يسكنه، مهما تصورت ببالك فالله لا يشبه ذلك، مهما تصورت ببالك فصفات الله لا تشبه ذلك. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله ونبيه وصفيه وخليله، الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله، يا محمد أنت طب القلوب ودواؤها وعافية الأبدان وشفاؤها ونور الأبصار وضياؤها، الصلاة والسلام عليك وعلى كل رسول أرسله الله. عباد الله، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العلي العظيم، ألا فاتقوه. نتقي ربنا تبارك وتعالى حيثما كنا، كما جاء في وصية سيد العالمين: وأتبع السيئة الحسنة تمحها. غفر الله لي ولكم. عنوان كلمتنا اليوم وخطبتنا عن أمر عظيم جدا، وهو عن ترتيب الأفضلية في خلق الله عز وجل. فلا ندخل في تفضيل مخلوق على مخلوق بالهوى، يعني بدون دليل. لا نفضل مكانا على مكان بدون دليل، ولا إنسان على إنسان بدون دليل، ولا نفضل عملا على عمل بدون دليل، ولا جنس من المخلوقات على غيره من الأجناس بلا دليل. فسيد العالمين محمد صلى الله عليه وسلم أخبر الصحابة ونبههم في حديث فيه منافع عظيمة، وبين لهم: إياكم أن تدخلوا بالتفضيل بلا دليل. فقال لهم: لا تفضلوني على يونس بن متى صلى الله عليه وسلم، مع أن النبي هو أفضل العالمين، لكن عندها ما كان نزل عليه الوحي بالنص في هذا. لكن انظروا كيف بين لهم مع ذلك أصلا من أصول العقيدة. قال كلاما فيه إشارة عظيمة لتنزيه الله عن المكان والجهة، فقال: لا تفضلوني على يونس بن متى. أين الإشارة؟ يونس صلى الله عليه وسلم ابتلعه الحوت، ونزل ببطن الحوت إلى جوف البحار. وأما سيد الناس محمد عليه الصلاة والسلام في الإسراء والمعراج أين وصل؟ دخل الجنة ورأى العرش. فهل لمجرد الجهة يكون أفضل؟ لا، وإنما بحيث الواحد يعتقد أن هذا أفضل من هذا بدليل. فلما نزل عليه الوحي والخبر بهذا قال: أنا سيد الناس ولا فخر، وقال: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر، وقال: أنا حبيب رب العالمين. صلى الله عليك يا سيدي يا رسول
اسمعي الآن لله حتى تنقل هذا، ولن نوسع ونطيل، لتعرف وتتذكر معي ترتيب المخلوقات من حيث الأفضلية. من هم أفضل خلق الله؟ الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. لكن الأنبياء قسمان: أنبياء رسل وأنبياء غير رسل. كلاهما معصوم من الكفر والكبائر وصغائر الخسة والدناءة والرذالة والسفاهة والبلادة، لكن الله فضل الأنبياء الرسل على الأنبياء غير الرسل. كلاهما يبلغ، كلاهما مأمور بالتبليغ. ما في نبي كتم، لا يوجد نبي ما بلغ ما أمر بتبليغه. نبي رسول كان نبيا غير رسول، لكن الفرق النبي الرسول يكون جاء بشرع بأحكام بشريعة جديدة، أما النبي غير الرسول عنده شريعة، لكن هي شريعة الرسول الذي كان قبله. كلاهما يأمر الناس ويعلم الناس الإسلام، دين الله، دين كل الأنبياء الإسلام، لكن هذا شرع جديد وهذا شرع الرسول الذي كان قبله. الأنبياء الرسل هم أعلى خلق الله فضلا. من يليهم؟ الأنبياء غير الرسل، ومن حيث العدد هم أكثر بكثير، لكن الأنبياء الرسل فضل منهم أيضا 5، وقيل فيهم وسموا أولي العزم. شو يعني أولي العزم؟ بلغوا أعلى مراتب الصبر. هؤلاء 5: محمد، إبراهيم، موسى، عيسى، نوح، أمدنا الله بأمدادهم، آمين. هؤلاء 5 من حيث الترتيب كما ذكرتهم: محمد أفضلهم، ثم إبراهيم عليه السلام، ثم موسى، عيسى، نوح صلى الله عليهم أجمعين. فإذا كان بدنا نقول بطريقة هذه، شو بنقول؟ أفضل المخلوقات محمد، ثم إبراهيم، موسى، عيسى، نوح، ثم بقية الأنبياء الرسل، اللي ببعض الروايات عن النبي صححها ابن حبان عدهم 313 رسول. مين بيجي من بعدهم يا أحباب؟ يليهم في الفضل الأنبياء غير الرسل. الأنبياء الرسل مثل آدم، نوح، شيث، إسماعيل، إبراهيم، إسحاق، موسى، عيسى، نبينا خاتمهم صلى الله عليه وسلم. الأنبياء غير الرسل كسيدنا داود، سليمان، اليسع، إلياس، يوشع، هؤلاء الأنبياء غير الرسل. فإذا الأنبياء الرسل ثم الأنبياء غير الرسل. من يأتي بعدهم في الفضل؟ رؤساء الملائكة الكرام الذين لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ليس فيهم عاص ولا كافر. إبليس ليس منهم. هاروت وماروت ما عصيا لأن الملائكة حفظوا من الوقوع في المعصية. الله جعلهم على هذا، هذه صفتهم. فرؤساء الملائكة في الفضل يجوا من بعد الأنبياء كجبريل عليه السلام، عزرائيل عليه السلام، ميكائيل، رتائيل، إسرافيل، رضوان خازن الجنة، رئيس الملائكة الموظفين في الجنة، مالك
خازن النار، رؤساء الملائكة الذين يحملون العرش هؤلاء منهم. فإذا أفضل المخلوقات الأنبياء الرسل، ثم الأنبياء غير الرسل، ثم في الفضل رؤساء الملائكة وعلى رأسهم روح القدس، وعلى رأسهم أمين الوحي جبرائيل، وعلى رأسهم جبريل عليه السلام. فإذا بدنا نقول محمد، إبراهيم، موسى، عيسى، نوح، ثم بقية الأنبياء الرسل، أعيد لتخرجوا بها تعلموا أهلكم إن شاء الله وتذكروهم بها. ثم بقية الأنبياء الرسل، وبعدهم الأنبياء غير الرسل، وبعدهم جبريل عليه السلام، ثم رؤساء الملائكة، ويليهم في الفضل أفضل مخلوق بعد هؤلاء من؟ أفضل إنسان بعد الأنبياء والرسل من؟ الله، سيدنا أبو بكر الصديق، أمدنا الله بأمداده آمين. أفضل إنسان بعد الأنبياء على الإطلاق سيدنا أبو بكر، ثم سيدنا عمر. ليس فقط في هذه الأمة، أفضل ولي على الإطلاق في كل الأمم أبو بكر الصديق صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأولياء البشر على رأسهم أبو بكر يأتون في الفضل بعد الأنبياء ورؤساء الملائكة، ثم بعدهم عامة الملائكة الكرام، ثم بعدهم يأتي عامة المسلمين. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. كما أن في الأنبياء ترتيبا في الفضل، وفي الأنبياء الرسل هناك ترتيب في الفضل، وفي رؤساء الملائكة أو الملائكة أو أولياء البشر ترتيب في الفضل يزيد وينقص بتفضيل الله تبارك وتعالى. فلا ندخل بالهوى، لا ندخل بالرأي. أما من كان على غير الإسلام فلا قيمة له. على أي معنى؟ لا فضل له عند الله. يعيش في ملك الله ويأكل من رزق الله لكن يكفر بالله. ترك أعظم نعمة يؤتاها العبد في الدنيا، الإيمان، الإسلام. يقول سيد الناس محمد عليه الصلاة والسلام: إن الله يعطي الدنيا لمن يحب ولمن لا يحب، ولا يعطي الإيمان إلا لمن يحب. إذا أحب الله عبدا رزقه الإسلام، الإيمان، التوحيد، رزقه معرفة الله، أن الله تعالى خلق العالم ولا يشبهه، خلق العالم وصفات الله لا تشبه صفات العالم. نعم يا أحباب، لا تدخلوا في تفضيل بقعة على بقعة حتى إلا بدليل شرعي. فكيف عرفنا فضل الكعبة ومكة والمدينة على غيرها من البقاع؟ بدليل شرعي. كيف عرفنا فضل الإيمان على سائر الأعمال؟ ما من فضل العمل على عمل بدون دليل. الأعمال تحتاج إلى دليل في التفضيل. فأفضل الأعمال على الإطلاق ليس الذكر كما ادعى بعضهم، ذكر اللساني هذا شعره، لكن في ترتيب. أفضل الأعمال إيمان لا شك فيه، هكذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: أفضل الأعمال إيمان بالله ورسوله. فإذا ما بيجي واحد يقول أفضل الأعمال كذا بدون دليل. ويليه في الفضل الصلاة في مواقيتها. نعم يا أحباب، فإذا في الأعمال لا نفضل بالهوى،
في الأشخاص لا نفضل في الهوى، في البقاع لا نفضل بالهوى، حتى المساجد التي هي خير البقاع ما نفضل مسجد على مسجد بدون دليل. الله تبارك وتعالى جعل السلامة في لزوم الشرع، السلامة في اتباع النبي المصطفى عليه الصلاة والسلام. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. علامة حب الله أن تكون مرضيا عند الله. اتبع نبي الله، اتبع رسول الله، اتبع محمدا حبيب الله. هذه الطريقة للسلام يا أحباب. فلذلك الواحد منا يسلم إذا سلم، كما قال الإمام أبو جعفر الطحاوي رضي الله عنه وأرضاه: فإنه ما سلم إلا من سلم لله ورسوله ودينه. شوفوا الكلام الحلو من سيدنا أبي جعفر الطحاوي رضي الله عنه. شو بيقول؟ فإنه ما سلم، ما بتسلم إلا بهالطريقة، ما في طريقة ثانية للسلامة. شو هي؟ فإنه ما سلم إلا من سلم لله ورسوله ودينه. عرفنا الحكمة أم لم نعرف؟ كنت مستحضر الدليل ولا منك مستحضر؟ سلم لرسول الله، انقاد لسيد العالمين صلى الله عليه وسلم. هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله ثم الحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن والاه. عباد الله، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العلي العظيم، ألا فاتقوه. التقى وليان بطريقة عجيبة، واحد يقال له مالك بن دينار رحمه الله، كان في سفر وعطش، ما عاد معه ماء حتى للوضوء، فنزل في واد قال لعلي أجد فيه الماء. فلما نزل سمع صوتا عجيبا دوى في الوادي، خاف وارتعب فرجع ظنه سبع وحش، فسمع بعد ذلك صوتا مخلوقا يقول له: ليس كما ظننت يا مالك، يعني ما مثل ما أنت فكرت، إنه ولي صرخ من خشية الله. الله الله. فاطمأن قلبه ونزل، فرأى في كهف في الجبل تحت رجلا يصلي، انتظره، فلما انتهى وسلم الرجل بدأه الرجل الذي في الكهف، بدأ مالكا فقال له: السلام عليكم يا مالك. الله لا يعرفه، فتعرف عليه ورد عليه السلام وقال له: جئت أبحث عن الماء. ليس عنده شيء، صخر حجر أمامه، فضرب هذا الولي الأرض بيده فخرج منها الماء بقدرة الله، كرامة. فشرب مالك وتوضأ وملأ وعاءه وأراد الانصراف. ماذا قال مالك بن دينار؟ أوصني، أعطيني وصية. اسمعوا يا أحباب، هذه مطلوب كل واحد منا يجعلها نصب عينيه. قال له: اتق الله في الخلوات، الخلوة لما تكون لحالك، اتق الله في الخلوات يسقك الماء في الفلوات. جمع فلات يعني لما تكون بالبرية. التقوى النبي قالها هنا، ففي الحرب، بالسلم، بالضيق، بالشدة، بالرخاء، بدنا نتقي الله.
اشتدت علينا، صعبت علينا، ما نلجأ إلى ما حرم الله. تسمع هذا وعم تسمعوا هذا بيقول حاله بدعوى انه اشتدت عليه. عذاب الله تعالى ليس بهين احدا. مجرد الانتحار ليس كفرا الا اذا اعترض على الله. الاعتراض يخرج من الدين. تعرف شو معنى الاعتراض؟ تسمعوا الاعتراض كفر. ما معنى الاعتراض على الله؟ كأنه عم بيقول له يا الله انت ظالم، او كأنه قال له يا الله ليس لك ان تفعل ذلك. هذا معنى الاعتراض، كأنه يقول لله أنت ما عندك حكمة، لست حكيما في فعل كذا، ليس لك. هذا معنى الاعتراض. نحن ما ننطرد، نحن نسلم، ما ننزع علينا البلاء، نسلم أمرنا إلى الله. فالانتحار قتل النفس بغير حق من هو علاج للمصائب التي فيها. كل عذاب الدنيا كلا شيء أمام وحشة القبر. ليس فقط عذاب القبر، نوع من عذاب القبر. الله تعالى نسأل أن يختم لي ولكم بالحسنى. فذكروا الناس بالصبر وذكروا أنفسكم بالصبر. هذه الأيام يا أحباب تحتاج أن نتذكر الأوائل، وأن نتذكر كيف كان حالهم عند الشدة. لا تزيدهم الشدة إلا طاعة لله. الله يجعلنا من هؤلاء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب إنا دعوناك فاستجب لنا دعاءنا، فاغفر اللهم لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وكفر عنا سيئاتنا، تب علينا واقبل توبتنا، اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا وأهل الحقوق علينا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا عطف قلب حبيبك محمد علينا. اللهم ارزقنا رؤيته وزيارته ومجاورته مع حسن الحال. ربنا شفعه فينا يا الله، واحشرنا تحت لوائه يوم القيامة، وأوردنا حوضه بسلام، وثبت أقدامنا على الصراط، وأدخلنا الجنة مع الأولين، وارزقنا صحبة سيد العالمين في الفردوس الأعلى يا كريم. اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصل اللهم على سيدنا